سلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير هانيين مزيان. اليوم جيت نوريكم الكاطو نتاع ويمكن اللي كيقولوا 6 ليطاس 7 ليطاس. كاطو الزنان كانت تدير جدتي الله يرحمها. المهم تجي فيه طبقه بيضاء طبقه كحله، كتبقى دير طبقه بيضاء طبقه كحله. المهم دابا تشوفوا معايا في الفيديو. نبداو بالمقادير. عندي 6 البيضات، زلافه سنيده، زلافه الزيت، 2 خمارات ما يعادل 16 غرام، فانيلا وحده ما يعادل 8 غرام، ودرت هنا 3 المعالق نتاع الكاكاو. وهنا نشوف الا كحلت لي العجينه هو ما كحلش انا نزيد ونقول لكم شحال زدت. والطحين ما بين كيلو الا ربع حتى كيلو كيشد. المهم تجي العجينه خفيفه بحال الصابلي. نبداو بسم الله على بركه الله. المهم البنات انا غنوريكم. هذه هي عجينه وحده، انا غندير 2 عجينات في خطره باش ما نديرش ونعاود. ولكن 6 البيضات نتاع عجنه انا غندير 12 بيضه، غندير 2 كيلو تقريبا. نتوما زعما الا بغيتو ديروها هي نص كاع المقادير ديروها. كيما شفتوا معايا ها انا درت 6 البيضات الاولى. دابا غنزيد 6 اخرين. كما قلت لكم غندير 2 عجنات، نتوما ديروا غير عجنه عندكم. انا غنضوبل كلشي. قلت لكم زلافه ديال سنيده غندير 2 زلايف، قلت لكم زلافه الزيت غندير 2 زلايف الزيت، غندير قلت لكم 2 خمارات انا غندير 4. باقا وحده ماشي هاك. كما شفتوا معايا دابا غنخلط البيض مزيان. ندير زلافه سنيده هذه الاولى، ها زلافه سنيده الثانيه. غنحركها مزيان نخلطهم مع البيض. وغندير فاني 2 ساشيات، راه زدت تما الساشيه الثانيه. دابا غنزيد الزيت، ها الزلافه الاولى، غنزيد الثانيه، ها الزلافه الثانيه. خلط داك هادشي مزيان. كما شفتوا داك النهار درت معكم غريبه نتاع العسل حتى هي قديمه. دابا عاجبني هذا الكاطو قديم. كندير الكاطو هاد الايامات تندير الكاطو نتاع الناس القدام تاع جداواتنا. كما شفتوا دابا ها انا خلطت كلشي. دابا غنزيد عليه الطحين.
الطحين راني غربلتو ديجا باش ما ياخذليش الوقت. بسم الله. هنا تقريبا كيلو الا ربع. غنزيد معاه الخمارات كما شويه بشويه باش ما يطلعش ديك الغبره ديالو. كنبقى غادا هكا بشويه بشويه حتى تنجمع العجينه. كما شفتوا بعد ما عجنت العجينه ودرت انا دابا هنا درت 2 كيلو نتاع الطحين، يعني دوبلت المقادير كامله اللي وريتكم في الاول كلها دوبلتها. كتجيني هكا العجينه رطبه بحال نتاع الصابلي تقريبا. دابا غنبدا نقسمها على حساب نورمال، انا ندير فيها 7 طبقات ولا 6. انا نشوف العجينه شحال تخرج لي، يعني كنت نتوما غديروا 7 ولا 6، انا ندير يا 12 ولا 14 على حساب. نبقى هكا غادا شوف شحال تخرج لي العجينه. المهم نبقى غادا هكا صا نسالي هاد التكوار وها انا معكم ان شاء الله. هانتوما كما شفتوا دابا ها انا قسمت على 2 كرات. هانتوما هادو البيض وهادو غنزيد لهم زعما 2 عجنات، هادوك البيض وهادو غنزيد لهم كاكاو 5 نتاع الكويرات هما اللي درت انا. نتوما تقدروا ديروا اللي يعجبكم. نشوفوا هاد الكاكاو، نشوفوا هاد الكاكاو واش يكحل لي العجينه ولا نزيد، حيت راكم عرفتوني دوبلت المقادير خصني نشوف. نبقى هكا حتى نشوف. انا درت هادو كرات كبار على حساب الفران حيت تطلق. نتوما تقدروا ديروهم صغار الا بغيتو الطبقات بزاف، كل واحد واش كيدير صح، كل واحد واش كيدير. المهم دابا غنبقى هكا مع هاد الكاكاو حتى يتقاد لي مع العجينه. نعاود نقسمها نيت ل5. كما شفتوا معايا دابا ها انا كملت عجينه ديال الكاكاو، درت لها الكاكاو. البنات 3 المعالق اللي درت كبار هما هادو ما زدت حاجه، ها هي كما كتشوفوا كحله. المهم ها هما 5 ديال لي بول الكاكاو و5 ديال لي بول ديال العجينه العاديه. دابا ان شاء الله غنبدا الطريق. كما شفتوا معايا دابا ها انا طلقت البيضه، ها هي العجينه العاديه، وطلقت العجينه نتاع الكاكاو. دابا غنجي غنهز هاد الكحله هادي وغنديرها فوق البيضه. كنبقى هكا تنطلق العجينه اللي باقالي، ها هي هادي باقالي. كنبقى غادا بهذا الشيء حتى تنطلق دوك 10 د ليبول كاملين، و5 د الكاكاو و5 الاخرين ديال العجينه العاديه اللي ما فيها حتى حاجه. كنبقى هكا وكنحط طبقه على طبقه طبقه على طبقه. من بعد تنعاود ننزل عليهم شويه بهذا بالمدلك او بالدلاك، كل واحد شنو كيقول له. كنزل عليهم شويه بالمدلك وصافي ندير هذيك الساعه في اللاط. هانتوما تشوفوا معايا هانتوما معايا قبيله بقيت نحط وحده على وحده على وحده على وحده. هانتوما حتى حطيتهم كاملين ب10 وبديت تنطلق في القصديره، بديت تنطلقهم هكا على حسب القصديره كامله. هانتوما انا ما كفاتنيش هاد القصديره، هادشي اللي شاطلي ها هو درته هنا كما شفتوا معايا. دابا غنديرها في الفران طيب ومن بعد عاد نقطعها. فاش طيب ان شاء الله غنوريكم فاش نقطعها، نوريكم كي كتجي. هانتوما كما شفتوا معايا دابا ها انا خرجتها من الفران، ها هي طابت كما شفتوا راه زادت غلاطت حيت فيها الخميره. دابا غندهنها بالعسل
بسم الله. غندهنها بالعسل وغندبر عليها الكوك هي باش يلصق لي الكوك. ومن بعد فاش نكمل سمحولي على هاد التخشخيش. من بعد فاش نكمل نقطعها. كما شفتوا ها انا دهنتها بالعسل كامله. دابا غندبر عليها الكوك. المهم نتوما انا دابا عندي الكوك، نتوما تقدروا ديري لها اللوز مهرمش ولا كاوكاو ولا اللي كيعزز عليه الشكلاط يدير لها الفيرميسال من الفوق، كل واحد وشنو كيدير لها. انا هاد الساعه عندي هي الكوك هو اللي درت. نتمنى انها تعجبكم. دابا غنقسمها. بسم الله. كما شفتوا كنقسمها في اللاطه ديالها. كما شفتوا هانتوما ما كتفرتتش، هي كتبان في التقطيعه. غنبقى هكا حتى كما شفتوا ها انا قطعتها كامله هكا. دابا كنقطعها على شكل معينات، المهم على حسب نتوما شنو بغيتو، واش صغار ولا كبار. كنفضل من الاحسن يجيو صغار تيجيو حليلوين من داك الكبير. المهم تنبقى غدا هكا حتى تنقطع كاع هاد المستطيلات اللي قطعت من الاولى حتى نحطو هذيك الساعه في الطاسه بصحه وراحه. هو الشكل النهائي ديالو بعد ما كيطيب وكنقطعوه. شفتوا كي كيجيو الطبقات ديالو كيجيو باينين. طاحت كاع. شتي هانتوما كتجي زوينه. هانتوما نتمنى انه يعجبكم وما نكونش ثقلت عليكم وما نكونش طولت الفيديو هذا النهار. وهانتوما كما شفتوا كيجي هشيش. هانتوما شفتوا كي كيجي وكيجي مورق من الداخل، ما كيجيش تيجي زعما مدقص ولا شي حاجه. نتمنى انه يعجبكم وما تنساوش الا عجبكم تخليو لي اللايكات ديالكم، تخليو لي تعليقات على حساب هذا الكاطو هذا. ما تخليوليش تعليقات خارجه، تخليو لي داكشي في صلب الموضوع. واللي مازال ما تابونا في لاشين ديالي ما ينساش يتابونا. نتمنى انه يكون يعجبكم. بصحه وبالراحه ان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.